ليا. عيونه سحرة سلبتني في الحارة، وشهدي جرى حرام عليه. حرام عليه، حرام عليه. خلى قلبي مشغول كنفكر اش نقول، واهلياتي وحباباتي واش انا زيني معيوب. واش انا زيني معيوب. خلى قلبي مشغول كنفكر اش نقول، قلب عباد الله. جيبوا لي العزيز الغالي، جيبوا ليا، فين ما كان داك الغالي يحضر ليا. غير هو ولا بلاش، ما تسولوش علاش، هو يعرف ما بيا، ما بيا. انا رجايا في لالا مولاتي تعرف ما بيا، الغرام ما عنده دواء بلاتني هذيك البنية. لقيت الليل والنهار في قلبي شعلة نار قوية، سوا حبيبي نعيشو في هاد الدنيا. انا رجايا في لالا مولاتي تعرف ما بيا، الغرام ما عنده دواء بلاتني هذيك البنية. لقيت الليل والنهار في قلبي شعلة نار قوية، سوا حبيبي نعيشو في هاد الدنيا. جيبوا لي العزيز الغريب، جيبوه ليا، فين ما كان داك الغريب يحضر ليا. غير هو ولا بلاش، ما تسولوش علاش، هو يعرف ما بيا، ما بيا. جيبوا لي العزيز الغالي، جيبوا ليا، فين ما كان داك الغالي يحضر ليا. غير هو ولا بلاش، ما تسولوش علاش، هو يعرف ما بيا. ما شفت بحالو انا، درت غير شوف زربانة. شفتك هادي سيمانة، بقى صورتك عندي في القناة. حبيتك انا وانا، وشكون يحس بيا انا. وشكون يحس بيا انا. وشكون يحس بيا انا. وشكون يحس بيا انا. راه الناس كتصوروا ما عندك الناس. شنو من الصباح حنا كنقلبوا فين ناكلو، يلا لقينا دابا فين غناكلو. المهم غنمشيو، لقينا واحد restaurant زويون غنمشيو ناكلو فيه. المهم هانتوما معنا حتى الاخر. يلا bye bye. غناكلو هنايا في هاد البلاصة هادي. تبارك الله، حيت دار السلام عرفتي الدنيا عامرة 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 حتى التليفون عندي ولا عندك؟ بيتزا. هذا شو؟ شنو بغيتي؟ في الاول حطوا لينا هاد الخبيزات هادو مع الزيتون وهاد الزبيده، صراحة كتجي زوينة. ولاو كيبدعوا في هادشي ديال عرفتي دخلنا دابا للدار، يلا دخلنا عرفتي شحال ديال العيا، عرفتي تبارك الله شحال ديال الناس اليوم. اش غنقول لكم، صافي كلشي خارج، كلشي خرج اليوم صافي. المهم مشينا ملي سالينا العشاء ديالنا تعشينا. المهم شاركنا العشاء نيت مع الغدا، حيت ما تغديناش بكري، بقينا كندورو وتلفنا اصلا نيت في ديك المدينة. بقينا كنقلبوا على شي restaurant زعما باش ناكلو فيه. صافي لقينا واحد، المهم قضينا كلينا داكشي اللي قسم الله ودزنا على المخبزه، جبنا الكاطو ديال راس العام ان شاء الله. نتوما غادي نوري. هذا هو الكاطو ديالنا اللي جبنا. عرفتو شحال غاليين، هانتوما راه مكتوب فيه 2024. ها هي ان شاء الله الله يدخل علينا بالمال والهنا والصحة ان شاء الله يا ربي، وبشي رزق وان شاء الله شي حاجة للوالدين ان شاء الله الجميع يا ربي. المهم عرفتو هذه بشحال دايرة؟ 200 درهم. عرفتي غالية بزاف صراحة، غالية. المهم هذه ب 200 درهم باش خديناها، غالية. المهم ولكن ماشي مشكل، واحد بدا يحتفل بعدا. الحمد لله بعدا حنا ديما عندنا الاحتفالات، ماشي بالضرورة انني ماشي بالضرورة اني تاخذ الكاطو بهذا الثمن هذا. المهم غير تكون الفرحة هكذا ما بين العائلة، هذه هي الاحتفال ولا فعلا. المهم دابا غادي نخليكم، غادي نمشي نبدل الحوايج، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. يلا bye bye، بسلامه.